صباح الخير عليكم، تبارك الله عليكم. كي درتو؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. البارح دوزت واحد النهار، واحد الليلة غزاله بزاف، شي حاجة ممتازه. تلاقيت بواحد المتتبعه ديالي، لاله ناديه، صباح النور، الاخت ديال السي عبد الرحيم هنا في بني ملال. فرحوا بيا واحد الفرحة كبيره، حتى انا كذلك فرحت بهم بزاف. شرف ليا نتلاقى بمتتبعين ديالي. فرحت الحب اللي كيكن ليا كل واحد كيتبعني في القناة وعجبته، سواء اللي متتبعين اللي تلاقيت هنا داخل الوطن ولا خارج الوطن. والله العظيم الا فرحت بزاف. الله يزين من مثالكم، المراة المغربية الحره، تبارك الله عليك لاله ناديه، الله يحفظك حبيبتي. ومازال ان شاء الله نجلسوا، مازال نتلاقاو باذن الله. تحية للناس بني ملال اللي رحبوا بيا، على راسهم لاله ناديه اخت السي عبد الرحيم. شكرا حبيبتي على الهدية ديالك، كنشكرك بزاف بزاف. هديه عمري نفرط فيها وغتبقى ديما في يدي باذن الله تعالى. نهاركم مبروك. هانتوما كتشوفوا دابا اللي فقت، لبست حويجاتي، غادي نمشي ان شاء الله نفطر. الله على الطبيعه، هادشي رائع. نتوما هذا البالكون ديال ال chambre ديالي، ها هو هنا درت بلاصة الصلاة، هنا تنصلي، الله يتقبل. القبلة عندهم في هذا الاتجاه هذا، الغروب من هذا الجهة. ايوا نتمنى ان شاء الله الخير، الله يوفقنا، الله ييسر لنا يا ربي يا كريم يا رحمن يا رحيم، ويسهل على كل واحد. وعدتكم غنصور لكم البوفيه ديال الفطور ان شاء الله، ولا توفقت غنصور لكم حتى البوفيه ديال pause café والغدا. هانتوما تبارك الله من تيبداو من هنا، من العصير، قهوه، حليب. هانتوما تبارك الله، صراحة اوطيل زوين، اوطيل فيه هادشي نقي، service زوين. صباح النور، تبارك الله عليكم على ال service ديالكم. هانتوما كلشي تبارك الله عندهم موفر. ها هو هادشي تبارك الله مزيون ونقي. سمحوا لي نوريكم شنو كاين هنا. مازال ما حطوش، كيحطوا البيض على شكل اومليت بالحليب وبهذا. هذه la soupe الحريره، ها هي، ها هما هادو عندهم. صراحة هادشي مميز. صباح النور، تبارك الله عليك. ها هو كلشي ما شاء الله عندهم هنا، ها هو ال service ممتاز. بالنسبة للمبيت على ما سمعت كيبدا المبيت من 300 درهم من الفوق، واللي بغى ي réserver غادي ن partager معكم ان شاء الله، ن partager معكم les coordonnées ديال l'hôtel، التليفون و l'adresse كلشي. وحتى السيدة اللي كنت معاها البارح شكرت لي بزاف هذا، شكرت لي بزاف l'hôtel، لاله امل، انسانه الله يعمر ليها الدار تبارك الله عليها. ها انتم تبارك الله شوفوا على منظر غزال، ها هو، ها انتم تبارك الله شروق الشمس من هاد الجهة. كنحاول ن partager معكم كل. ايوا صباحكم مبروك وتبارك الله عليكم، الله يوفقنا ويوفقكم للخير يا ربي يا كريم. السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس؟ هانتوما جيت الصراحة المرجان ديال بني ملال ناخذ فكرة شنو الحوايج اللي فيه، شنو الحوايج اللي مميزة على مرجان اخر اللي في مدن اخرى. كاين صراحة le choix هنا بزاف. هاد les tapis زوينين، هادو صراحة زوينين وخفافين، داك l'anti-tache اللي كيتصبن. وعندهم واحد تفريشه اللور ما كتزلقش. ها هما هادو، ها هما. نشوفوا les prix ديالهم. كاين 259، كاين 429، على حسب وقيله ال métrage ديالهم. فاط هنا على الشكل والنواع، شي حاجة زوينة، qualité زوينة، فيطات زوينين. هادشي ديال المواعن 5 دراهم، 4 دراهم. هادو الزلايف. كاين حتى هاد les tapis تخفيضات، دايرين تخفيضات. هادشي ديال القراعي صراحة عندهم le choix هنايا، كاين le choix اللي بغى ياخد شي حاجة زعما زويونه ويختار. ال produit ديال الغسيل. كاين هادشي ديال ال bio. هادشي ديال الحلاوي، هذا ال terroir du Maroc، داكشي bio. الحوت، السلام عليكم. الحمد لله دوزت واحد النهار زوين بزاف، اللهم لك الحمد. استفدنا من التكوين ديالنا وفي نفس الوقت فوجت شوية وخرجت الموضع، بدلت الجو. صراحة هاد formation كنت محتاجاها بزاف بزاف، والحمد لله قدرت ن profiter فيها le maximum. وحاجه اخرى عجبتني هي تلاقيت الاصدقاء اعزاز هنايا، وتلاقيت ناس جداد، تعلمت بزاف ديال المعلومات كنكونوا غافلين عليها. اللهم لك الحمد، هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. بارطاجيت معكم النهار، بارطاجيت معكم البوفيه، كيفاش مهليين فينا، المناظر ديال هاد البلاصة. تبارك الله بلادنا صراحة المغرب فيه ما يدار، فيه ما يتشاف، ما تغفلوش عليه. تقدر تخرج stress اللي فيك غير بخريجه لواحد البلاصة، لواحد الطبيعة زوينة ما شاء الله. هادشي صراحة كيفرح. في نفس الوقت بارطاجيت معكم كيفاش.